السلام عليكم، كيف الحال يا جماعة؟ عساكم طيبين. معاكم اخوكم عمر، واليوم جيناكم بفيديو جديد من لعبه روبلوكس. طيب حبايبي، اليوم عندنا برج الجحيم التقليدي، ال mode الصعب، ما باقي شيء ويخلص ال round. بحاول اني اجيب المركز الاول بال mode الصعب. حبايبي قبل ما نبدا لا تحرمونا من ال like، اتمنى يا حبايبي تدعمونا بال like. اللي مو مشترك بالقناة اشترك، فعل جرس التنبيهات، اكتبوا لي comment، وانشروا هذا الفيديو في كل مكان. خلونا نقول بسم الله وعلى بركة الله نبدا. طبعا ما عاد باقي وقت للامانة، بتحميه والله كذا احس انه ما شاء الله يعني مرتب. اي والله كذا ما ادري ليش احس انه مرتب يا جماعة. اوه حاطين درع بعد، ما شاء الله، الله يعطيك العافية راعي الدرع. عشان يعني نسخن يا جماعة الخير، يعني ما باقي شيء اصلا، الين بيخلص هذا. يا سلام، easy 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 بس خلاص. يلا بدا الحين round جديد. بسم الله على بركة الله. الحين يا جماعة الخير نبدا round جديد. okay بحاول اجيب المركز الاول، وهذا ال mode الصعب، ما هو مثل ال mode السهل، مراحل اكثر. بسم الله let's go. وفي اسانسير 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 يا حبايبي، انتوا سويتوا زحمة. ولولي الموسيقى، موسيقى مرعبة والله. في واحد اشترى ليل، اشترى مدري ايش. ايوه تعجبني يا اخي، صعب العقبات، تخليها تجي كلها بالساهل. حتى درع يا جماعة اشترى لنا، اشترى لنا اتوقع سرعة. يا اخي حرام عليك، ليش تشتري درع؟ يعني كان صعبتها بس من غير درع. يلا مو مشكلة، دام فيها درع ما عندنا مشكلة يعني. ان شاء الله بسم الله نوريكم يعني الاحتراف والفن. هاي والله في واحدة غشاشه، كيف وصلت فوق؟ هذا غشاشه يا جماعة، في واحدة غشاشه، في واحدة غشاشه يا جماعة الخير. شوف وصلت فوق على طول. هنا الكذب لما يكون معاها spring يساعدها، والله حرام، والله حرام. طب الحين انا كيف اسوي؟ okay لو جيت هنا بعدين، طيب وجيت هنا بعدين، وطيب وجيت هنا، خلاص بس كذا. لا يا ابني والله حرام. اصلا انا يعني كنت ابغى اعيد يا جماعة عشان بس اتاكد يعني من الطريق صح ولا لا. اما هذول اللي فازوا مشكلة والله. ايوه يا سلام عليك، يا سلام عليك، يا عيني عليك، تسلم ايديك، الله يعطيك العافية. وي طيب انا ما عندي مشكلة، بس مثل هذاك اللي قبل شوي الغشاش هو اللي بيسبب لي اكبر مشكلة. ولا انا عايدي يا جماعة، يعني شفتوا كيف بنطه واحدة قدر انه يوصل للقمه. شكله شراله spring، متاكد يا جماعة انه شراله spring. فرحان بعد انا الاول. لا ما انت بالاول، الاول غش بالغش. يهو ايوه قول لي كذا يا حبيبي، قول. يا حبيبي اهدى اهدى. يا سلام سلم، يا سلام سلم. وقتها وقت حكة الخشم، والله العظيم ما هو وقتها، والله العظيم ما هو وقتها. Let's go. شفتوا هذا الحين انا اخذت الثاني. شفتوا يا جماعة الخير انا اخذت المركز الثاني، وكله بسبب هذه الغشاشه اللي استعملت spring ونطت مرة يعني نطه عالية، ولا كان جبت يعني الاول من اول محاولة يعني. القفزة المقفوزه يا عيني عليك، الله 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 الله. Okay يا جماعة الخير بسم الله على بركة الله. الحين round جديد ان شاء الله بحاول اني اكون فيه الاول فعليا. Let's go انطلاق. واحد اعطانا درع على طول. درع ليش درع يا اخي؟ الله يسامحك يا اخي، الله يسامحك. ليش الدرع؟ ليش؟ ابي افهم انا ليش الدرع؟ قول يا اخي ايش دخلك، انا ابي اساعد الناس، وهذه نطه عالية يلا القم. هو كذا يقول. الله يجزاك خير، بس يعني كان ودنا يا اخي انها تكون اصعب من كذا. يا حبيبي ايش هذا؟ والله ماني عارف يا جماعة الخير وين اروح، بس اتوقع ان طريقي صحيح. اتوقع يا جماعة الخير ان طريقي الان ممتاز وصحيح. شفتوا يا جماعة، شفتوا والله في ناس غشاشين. شفتوا هذاك الغشاش؟ شفتوه؟ ها؟ شفتوا الغشاش كيف؟ الله يسامحك يا ايها الغشاش. والله ما يصير، والله ما يصير يا اخي. ايش الغش ذا؟ ليش كذا يا اخي؟ والله هذا يقتل متعة اللعب. شكلي بشوف لي server غيره، لان هذا يقتل متعة اللعب. كل شوي غش، ما ادري بنت، ما ادري هي بنت ولا ولد، بس انه في غش يعني. wow والله فله، انت فله والله، فله انك وصلتي اول واحدة. مشكلة يا اخي والله. يا عيني عليك، تسلم ايديك يا عيني عليك. والله حسبت الفوز يا حيال، نفس لون الفوز والله، قريب يعني من لون الفوز. ايوه يا بالهداوه بالهداوه، لا تستعجل، بالهداوه بالهداوه، كل شيء يا وحش يمشي بالهداوه واختصار. يعني اللي في ال server هنا يا اخي كرمة ما شاء الله عليهم، يعطون دروع، بس بنغير ال server عشان في ناس غشاشين. والله يا اخي مشكلة يا اخي ذول الغشاشين والله. ليش ما يوقف على ذي؟ ليش؟ انا المفروض يعني عادي يوقف. هذا الاختصارات الصحيحة. يا عيني آخر عقبة، المثلث. في كل مكان وضعوني، ابحثوا عني. شفتوا يا جماعة؟ هذه النصابة نفسها قاتلة المتعة. ولا والله انها ما تشدها، والله ما تجيب الاول، انا احلف لكم ها. لكن الغش غش، ونظارتك هذه نفسها سبحان الله غشاشة. خلينا نعطيه القفزة المقفوزة ونغير ال server يا جماعة الخير. يلا بسم الله، الحين round جديد على طول في server جديد. ان شاء الله ان ما نواجه اي شخص غشاش نفس اللي قبل شوي. يلا استعدوا استعدوا، يلا الحين باقي 3 ثواني. يلا بسم الله الان. يا عيني عليك، شو الانطلاقة العظيمة هذه، الانطلاقة الفاشلة هذه ما شاء الله عليها شاده حيلها. الله عليك الله عليك، والله يا جماعة اني جبتها مضبوط والله. please please، يا سلام عليك. ايوه يا وحش. انا بحاول يا جماعة الخير اني الحق عليهم. ان شاء الله اني انا الاول. يلا يا عمر. لا والله حرام. هي هنا يا عمر لازم تهدي اللعب، okay؟ لازم يا عمر ما تستعجل، okay؟ لا تستعجل، لا تستعجل، الله يرضى عليك. لا تستعجل، واحدة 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 واحدة. يا عيني عليك، لا تستعجل قلنا صح؟ ايش هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حبيبي ايش فيه؟ مو مشكلة مو مشكلة، اهدى. مو مشكلة يا عمر، هدي اللعب. بس هذا يا جماعة كنا مو بالصعب صح؟ كنا دخلني الطور السهل. والله من جد يا اخي ذا الطور السهل لا والله ما يمشي والله. okay جبت الاول ما عندي مشكلة، بس ذا الطور السهل ذا لا، لازم اروح الطور الصعب. ايوه هذا الطور الصعب صحيح. يلا يا جماعة الخير بسم الله، الحين بيبدا ال round الجديد. let's go الان. ايش هذا؟ يا حبيبي يا حبيبي، يا حبيبي ايش فيه؟ ايش فيه يا معلم؟ صح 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 صح، استمر. يا سلام عليك يا سلام عليك، بطل بطل بطل. لا تستعجل لا تستعجل لا تستعجل. الله عليك يا لعيب يا فنان يا اسطورة يا خطير يا فطير يا كل شيء يا وحش. الله. ايوه هنا لعباتي انا الشطرنج، لعباتي. اليمين درب الغانمين، نروح يمين. let's go. نطلع هنا فوق. ايش اللون الجديد؟ easy. انا الحين لازلت يا جماعة الخير صدارة، لازلت يا جماعة الخير صدارة. اديها اديها، لا تستعجل، واحدة واحدة. ما يا عمر بعيد تراك، لا تستعجل. صح صحيح صحيح صحيح. صحيح. بسم الله، وقف الان، let's go. الان يا عيني عليك، اسلم ايديك يا الله. اوه هذا اللي جتني قبل شوية، اللي قلت وي وشو ذا، طلعت هذه. okay يا عيني عليك، يا عيني عليك، الله عليك يا حبيبي، والله انك فنان ما شاء الله. وصلت اللون الاصفر، طلعت هذه صح؟ يا حبيبي يا حبيبي. وقف الآن. يا سلام، ايش الفن هذا، ايش الفن، ايش الاحتراف هذا. والله يا حبيبي كل شيء سهل. هنا ايش؟ okay يا سلام عليك، اهدأ اهدأ يا عمر وركز. يا جماعة الخير كنا صرت اسرع فجأة كذا، ما ادري كيف صرت اسرع. اهدأ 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 اهدأ. يا سلام، برافو برافو برافو. هدي هدي. okay ممتاز. وقف وقف. والله اني استعجلت فيها هذه، بغيت اجيب فيها العيد صح. هذه المثلث وما معي ليزر ولا درع. عز الله اني تورطت. عمر والله يمديك، والله يا عمر يمديك. لحظة يا جماعة، والله ما لمستها والله. okay يا جماعة الخير، الحين بيبدا round جديد. خلونا نقول بسم الله على بركة الله. نبدا الحين بهذا ال round ان شاء الله باذن الله اني افوز فيه يا رب يا كريم. يلا بسم الله let's go. هذا مستعجل تقول يا الله، لا تستعجلين يا بنتي، العجل العجلة الندامة. هذه لعباتي. 1 2 1 2 1. وله طاحت ذي صح؟ الآن ايش هذا؟ والله يا جماعة اني يعني هوب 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 هوب. في درع في درع في درع. اللي حط درع هذا انسان كريم، ولكن ما كان له لزوم يا اخي الدرع، والله ما كان له لزوم. ايش رايك بعدين يعني على كرم كذا على طريقك تعطيني نطة عالية، ايش رايك؟ وي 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 ياهو ياهو. اهدى اهدى. يا الله يا جماعة الخير، أنا قبل شوي جبت العيد صح؟ يا عيني الآن إيه يا شيخ. سلام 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 عليك، سلام عليك. لا يا غالي لا، خليك هنا. ممتاز. طيب ولو جيت هنا بعد وش يصير؟ أنا والله ماني عارف يا جماعة الخير وش اللي صاير أصلا. أيوه يا سلام، برافو يا حبيبي يا حبيبي. والله ذي مرة صعبة، هذا لو ما فيه درع يا جماعة الخير رحنا فيها. وي ايش هذا؟ والله يا جماعة الخير تشوفوني كذا ساكت تراني مركز صح؟ ممتاز ممتاز. okay ما عاد باقي لي شيء، ما عاد باقي لي شيء يا جماعة، بس آخر عقبة آخر عقبة اخر عقبه يا جماعة الخير، هذا اللي لونها ازرق، وان شاء الله اني بعديها ان شاء الله. يا الله حرام بعيد المشوار كامل، والله غدرتني يا جماعة الخير اخر عقبه والله. واحدة واحدة عمر هدي. الآن ممتاز. آخ يا القهر آخ. أيوة يا سلام عليك، يا سلام عليك والله easy، والله يا عمر easy. الآن let's go. الأول، الأول في ال mode الصعب. Yes أخيرا. هذا هو يا جماعة الخير، أنا وصلت المركز الأول. آخ والله يا جماعة الخير إني تعبت. شوفوا الاسم يا جماعة الخير، مين الأول؟ الأسطورة. راح نعطيه القفزة مقصوة، 1 2 3 بسم الله. هوبا وي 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 وي، لم تزبطوا معنا، يعني استطعنا بس ما استطعنا. الله يسعدكم حبايبي، كان هذا فيديونا لليوم، اتمنى تكونوا استمتعتوا. لا تحرمونا من ال like، اشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات وانشروا هذا الفيديو في كل مكان. كالعادة حبايبي حاب اقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، سلام. اخوي التوأم انا الاول. ايوه شفتوا يا جماعة انا الاول، يعني الاول.